في عدل جاف ماشي، يعني ايه؟ يعني خلاص يعطي كل واحد حقه عدل صارم يعني. وفي عدل بتدغم فيه الرعاية والعناية، فما أعظم وما أجمل العدل عندما تدغم فيه الرعاية للخصمين والعناية بالخصمين الاثنين. يعني تقول لهم والله أنا الحكم العدل بينكم أهو، أنت لك كذا وهو لك كذا، بس إيه رأيكم لو تراحمتوا وسيب ديت لأخوك، هي أنفع له منك، أنت سيب دي لأخوك هي أنفع له منك. وتبتدي تدغم مع العدل الايه؟ العنايه والرعايه. علشان هكذا فعل سليمان عليه السلام. فهمناها سليمان، ده سليمان مش القزم عدو الله، ففهمناها سليمان. قال وداود وسليمان اذ يحكمان في الحرث اذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. دول القوم دول عندهم غنم، والقوم دول عندهم زرع كرم. ففي ليله ظلماء يعني دعست الغنم على الكرم فافسدته واكلته وافسدته. فتحاكم الى داود عليه السلام فحكم حكما عدلا حسب الخساره. وجد ان ثمن الغنم تساوي الخساره التي وقعت الكرم، فقضى بأن أصحاب الغنم يسلموها لمين؟ لأصحاب الكرم بدلا من إيه؟ وهذا حكم عدل. فلما خرج على سليمان عليه السلام فسألوه أو سألهم بماذا قضى لكم؟ فيعني المهم أن سليمان ود أن لو يحكم بينهم بهذا يعني. ففهمناها سليمان بأن يأخذ أهل الغنم الكرم ويأخذ أهل الكرم الغنم. فأما أهل الكرم فيستفيدوا بالغنم ويشربوا من ألبانها ويأكلوا من لحومها بالمعروف، ريثما ينتهي أهل الغنم من إصلاح الكرم لأصحاب الكرم، فإذا انتهوا منه كل واحد يأخذ ماله.